اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. شلونكم بنات؟ شلون الصحة؟ يا ربي الكل بخير وصحة وعافية وصحة وسلامة ان شاء الله يا رب للجميع. اليوم راح اشارككم فيديو كلش حلو ممتع، ان شاء الله يا رب يعجبكم. اكيد قعدتنا اليوم الصبح، تريقنا واتجهنا الى كربلاء الحسين حتى نزور، وان شاء الله زرنا ودعينا لكم، وراح تشوفون كل مراحل الزيارة وشلون كانت الزيارة. وزيارة كانت سهلة الحمد لله والشكر، رغم الأجواء شوية حارة، بس الحمد لله والشكر الزيارة كلش حلوة وزرنا. وأكيد طريق هناك كان يعني كلش مزدحم، لأن تدرون مواكب وزيارة بعد انتم أعرف. ورغم هذا كله والله العظيم ما حسينا لا بالحار ولا بالتعب. من دخلنا للإمام وضريح الإمام راحة نفسية هيك، يعني طمأنينة دخلت القلب، نسيتش كل التعب كل الحار. وهنا طبعا جاي تشوفون المواكب الديك، الزنجيل ومواكب طبخ، وجميع من دول العالم هناك. شفت جميع دول العالم، شفت هناك جاي للزيارة، الإيرانيين، الكويتيين، البحرينيين، من لبنان، من الهند، من باكستان، جميع الدول موجودين هناك. والله العظيم شفتهم وشفت يعني شلون هم يزورون وبلهفة ومستمتعين بالزيارة. يعني هيجي فخر إن إحنا كعراقيين من تجيك هاي الكمية الهائلة من الزوار من خارج العراق، وتشوف شلون يدخلون للإمام بلهفة ويبكون. الحمد لله والشكر على كل حال. هنا أنا دخلت للضريح، يعني هنا ما أقول لكم راحة نفسية. وبعد ما زرنا والحمد لله والشكر أكيد دخلنا للمطعم حتى نتغدى، تقريبا هنا الساعة 3 الظهر، لأن احنا طلعنا تقريبا الساعة 12. وهنا بنات ورا ثاني يوم من رجعت قلت راح أطبخ أني شوربة الآش، أو احنا نسميها شيلان الزهرة. هنا بنات عندي كيلو من الماش، وكيلو تمن، وكيلو لوبيا حمراء، وكيلو لوبيا بيضة، غسلتهم ونقعتهم ساعة ساعة. وهنا حمست البصل وخليت دهن. وهنا عندي كيلو من اللحم، كيلو يعني لحم صافي بدون لا عظم ولا شحم، راح احمسهم كل الزين. وبعدين اضيف عليهم اللبلبي، انا غاسلته ومنقعته ليلة كاملة، فقط اللبلبي انا منقعته ليلة كاملة، باقي المواد كلها يعني مغسول ومنقع ساعة ساعة. ناضفت اللبلبي وراح يعني احمسه حمسة بسيطة، وضفت عليه المي، وراح اخليه هنا هذا عود من الدارسين، وراح اخليه يسلق على راحته. هنا بعد ما استوى عندي اللحم واللبلبي طلعتهم اني حتى ادكهم، ضفت الماش وضفت اللوبيا الحمراء واللوبيا البيضة والتمن، وراح اخليهم يسلقون على راحتهم. هنا انا طلعت عزلت اللحم واحد واللبلبي واحد حتى ادكهم. هنا بعد ما استوت عندي الشوربة، طبعا انا اختصرت لكم الفيديو حتى الفيديو لا يصير طويل وممل. هنا انا صارت الشوربة عندي جاهزة، والله العظيم طعمها كلش طيب ونكهتها كلش طيبة. وإذا جاي تشوفون يعني نص المواد ممرودة والنص الباقي بقى هيش، لأن انتم تعرفونها شوربة أو شيلان الزهرة يعني تكون المواد مالتها باردة، يعني مو كلها مدقوقة ناعم، بس هي صارت والله العظيم لين دقيت نص المواد ودقيت اللحم صارت علاجية تخبل. هنا بديت أوزع بهاي الكوس، وخليت على الوجه الدبس، واللي يحب يخلي دارسين أو شكر هاي حسب بعد رغبتكم. وكانت هاي الشوربة مالتنا وكملت، والحمد لله والشكر، وإن شاء الله يا رب ثواب واصل. هنا بنات ثاني يوم اتجهنا هنا تشابيه، رحنا همين وشفنا المقتل كامل، وكانت تشابيه كلش حلوة ومسوينها عباك يعني شي صدقي. والله العظيم أنا هنا واقفة بالشمس، يعني درجة الحرارة ما أقول لكم الحر والله العظيم ما يعني لا يطاق. وواقفة والعرق يصب وميتة من الحر. واجت مرية خطية شايلة السلة بيها كاسات مي بارد، والله العظيم نطتني المي، انا رأسا بكيت. يعني تذكرت الموقف، كنت هم قدامي يعني ولا هو تشابيه، بس كأنما اتخيل اهل البيت قدامي عطشانين وانا اشرب مي بارد. هنا بعد رجعت بالليل هم شغلت شموع مال ليلة الوحشة. طبعا هذا الفيديو من زمان انا مسويته بس ما منزلته. وهنا بنات رحت لأهلي وهم عندهم طبخ وحبيت اساعدهم. طبعا هم يطبخون الهريسة. هنا هم تقريبا 25 كيلو من الحبية او الحنطة، غسلناها غسل نظيف انا والبنات، كل احنا ساعدنا، كل من لزمت لها شغلة. وراح ننقعها مدة ساعتين بين ما نجهز باقي المواد اللي هو اللحم والبصل وباقي المواد. هنا أنا هم اختي تسوي بالبصل، هم قشرته وقطعته للحجام اللي هم يردونه. طبعا اخوي هو اللي يطبخ الهريسة كل سنة. وهنا هم اللحم صار جاهز، وان شاء الله راح نبدي بالطبخ. ما عندي قيمة لولا هالخدمة، وانطاني رفعة حب ابو اليمة. انا اختصر كل عمري باللاطمة، ذخر قبري ذخر قبري. ما عندي قيمة لولا هالخدمة، وانطاني رفعة حب ابو اليمة. انا اختصر كل عمري باللاطمة، ذخر قبري ذخر قبري. اضيعك اذا بابك نسيت حبيبي علي، احلفك يا ابو اليمة خاطر رقية، اريد بخدمتك اظل المنية. اضيعك اذا بابك نسيت حبيبي علي، احلفك يا ابو اليمة خاطر رقية، اريد بخدمتك اظل المنية. ما عندي قيمة لولا هالخدمة، وانطاني رفعة حب ابو اليمة. انا اختصر كل عمري باللاطمة، ذخر قبري ذخر قبري. ما عندي قيمة لولا هالخدمة، وانطاني رفعة حب ابو اليمة. انا اختصر كل عمري باللاطمة، ذخر قبري ذخر قبري. اضيعك اذا.